إذاعة قفصة مراية تتكلم. يا ربي نحن حاسبين انتم سكرتوا قبضتوا عليه الرئيس ما سمعتونا. كلمة كلمة هو يسمع كلام الخدامة. المسمر في دوما عنده 700,000 مديونية في بالك ولا لا؟ وكلهم بيك قبل تجيب 400,000 تجيب 400 فوق ما عندنا لا prime de risque. نحكي لك حكاية، نحكي لك ما اغرب او يسمع فيا ذا تاع نسمه ولا اسمعني. خلينا نكلم يا ودي، خلينا نكلم ناس ساعة في بالك يا دوما تعرف. لا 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 تنحكي لك انا، نحكي لك انا. تعرف منحة الحضور ساعة دوما قداش؟ 80 فرنك. شيء لا عندك لا مصحه، لا عندك لا سبيطارات، لا عندك لا طرقه، وما عندك حد شيء. هذه بلاد هذه، والمسؤولين تاعنا كلها ساكت. اولهم المسؤولين تاعنا كلها ساكت. إذاعة قفصة مراية تتكلم.